مكان الصداع ممكن يديك فكرة عن سببه، لكن خد بالك مش كل وجع في نفس المكان يبقى نفس المرض. ماشي؟ يعني مثلا زي الصداع النصفي مثلا، المايجرين بيبقى من ناحية واحدة من الراس كده اهو، وخصوصا حوالين العين والجبهة، وبيبقى معاه غثيان وحساسية للضوء والنور والصوت. فغالبا ده ممكن يكون صداع نصفي، وبيستمر ساعات من 4 ساعات لحد 3 أيام. أما ده اسمه الهايبرتنشن، ده بسبب ارتفاع ضغط الدم. ناس كتير فاكرة ان مثلا وجع في مؤخرة الراس يبقى ضغط، والحقيقة لا. ارتفاع الضغط غالبا ما بيعملش صداع الا لو الضغط عالي جدا، وبيبقى خطير بالشكل ده. ماشي؟ خلاص. بعد كده عندنا حاجة اسمها الصداع التوتر اهو، اللي هو بتاع الاسترس ده. شايف المنظر ده؟ ماشي؟ بيبقى حزام كده وفي مؤخرة الرأس. ده بيبقى حزام كده، ألم بيبقى ضاغط من الجبهة من قدام كده، زي ما انت شايف كده حوالين الراس كلها. وده غالبا بيبقى سبب صداع التوتر، بسبب الضغط النفسي أو قلة النوم. خلاص. بعد كده عندنا بقى اللي هو البارنتال هيدك ده، اللي هو بقى ايه؟ شايف اللي هو ده؟ اللي هو بيبقى من اول الرقبه وماسك الدماغ بالكامل ده. ماشي؟ لو منتشر في الدماغ كلها والرقبه، فده ممكن يكون حاجه اسمها سيرفايكوجينيك هيدك، او بسبب الفقرات العنقيه. ماشي؟ بعد كده عندنا ده شايف ده اسمه ايه؟ اسمه ساينس هيدك. ده بتاع الجيوب الانفيه، بيبقى حوالين العين وعلى الخدود كده، ومعاه انسداد في الانف وافرازات وسخونيه، فممكن التهابات الجيوب الانفيه. لكن خد بالك، يعني كتير من الناس بيفتكروا ان الجيوب، وهي في الحقيقه بتبقى صداع نصفي. ماشي؟ يعني ممكن ساعات يتلخبطوا. فهي لو جايه لك جنب واحد كده وبتاع، ممكن تكون كده جيوب كده، فاهم ازاي؟ لكن لو جايبه مع جنب الدماغ كله كده، ده بقى صداع نصفي. لو جايبه بس هنا عند المناخير هنا، او العين هنا، ده بيبقى اسمه الصداع بتاع الجيوب الانفيه. تمام؟ بعد كده عندنا بقى اوحش حاجه بقى اسمها كلاستر هيدك. شايف ده؟ اللي هو ده اسمه الصداع العنقودي. ماشي؟ ده بيبقى ألم رهيب جدا في عين واحدة، ومعاه دموع واحمرار في العين وانسداد ناحية الأنف كده. ماشي؟ ده اسمه كلاستر هيدك. ده من أشد أنواع الصداع. تحس إن فيه، يعني استغفر الله العظيم يا رب، إبرة بتزق عينك لقدام. ماشي؟ ده من أصعب الآلام اللي ممكن تواجه البني آدم. بعد كده ده شايف ده اسمه إيه؟ اكزيرشن هيدك، اللي هو صداع المجهود. لو الصداع ده بيجي مثلا بعد جري او رفع اوزان جديده، ماشي، تقيلة عليك في الجيم وبتاع، او مجهود شديد، فده كده كده ده يعني هيبدأ يقل واحدة واحدة، عشان ده انت لسه مش متعود على المجهود ده، ما تقلقش منه. اما ده بقى، ده المشهور بتاعنا بقى، اسمه تي ام جي هيدك، اللي هو بتاع المفصل الفك. بيجيب الجنبين كده اهو، وبصحى من النوم بكون جازز على اسناني، احس بألم هنا اهو. ماشي؟ ويروح مثلا اما اكون مثلا حاطط كمادات دافيه كده، او اخد مثلا بسط عضلات. ماشي؟ فيبدا العضلات هنا بتاعت الفك دي تبدا تهدى، والالم يبدا يقل. ودي انواع الصداع. ماشي؟ بيديك دليل، لكن هو مش تشخيص يعني، فاحنا بنديك بس الدليل في الاول كده. واكتب لنا تحت في الكومنتات كده عندك صداع فين بالظبط، وان شاء الله نقدر نرد عليك ونقدر نساعدك ان كان بالمتابعه اونلاين او بالمتابعه عندنا في العياده باذن الله. هذا والله اعلم.